السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد. غادي نبارطاجي معكم الصابلي اللي الصراحه المكونات ديالو جد بسيطه. انا غادي نخرج منه اشكال، يعني الصابلي اللي غادي يكون بلا باطاي سكر، يعني مطبوع في عيد مبارك، والشكل الاخر اللي معروف بيان سور. فخليكم تشوفوا معايا المقادير. فبالنسبه للمقادير ديال الصابلي، هنا عندي 400 غرام ديال الطحين، 400 غرام ديال الفارين، هنا عندي 250 غرام ديال الزبده تكون على درجه ديال المطبخ 250. هنا عندي 100 غرام ديال المايزينا. بالنسبه للمايزينا هنا تقريبا عندي شي كاس ديال العنبه، كاس ديال المايزينا. هنا عندي كذلك 100 غرام ديال السكر كلاصي مع السكر فانيتا وتقريبا كاس ديال العنبه. هنا عندي بيضه ومعلقه صغيره ديال الخميره الكيماويه، وغادي نحتاج واحد رشه ملح، المهم غير قبصه الملح غير شويه. فانا اول حاجه غنبدا بها هنايا غادي نطرب الزبده مزيان مع السكر وسكر كلاصي وبيضه. من خلطت داكشي غادي ندير ليه دابا المايزينا. بيان سور البنات ضروري ما يعني تغربلوا المايزينا والسكر كلاصي والطحين باش ما كيتحببش ليكم، باش يكونوا داك الحبيبات هكايا. صافي نبقاو نخلطوا هكايا على هذا الشكل. هنا غادي ندير قبصه ملح شويه، وغادي ندير معلقه ديال الخميره والطحين. بالنسبه للبنات الصابلي راه ما كيخصوش يعني ديك التليك، غير هكايا غير على هذا الشكل، غير بشويه، وما خاصوش يجيكم نيت قاصح. العجينه ما خاصهاش تجي قاصحه، خاصها تجي رطبه باش يجيكم الصابلي ديالكم زوين. صافي انا غنزيد داك الطحين اللي بقى لي دابا، المهم هنايا 400 غرام. هانتوما البنات كيف كتشوفوا معايا العجينه تعجنات هكايا، غير ما تدلكوهاش، يدليك غير هكا يجمعوها غير هكايا باش حتى الطحين كيدخل. غنوريكم هنا ديروا لها غير هكا باش حتى الطحين يدخل كله وصافي، حيت هي ما خاصهاش داك الدليك. الصابلي ما خاصوش البنات الدليك، داكشي علاش. هانتوما غنوريكم كيفاش كتجي العجينه، فريمون راه كتجي زوينه الا تبعتوا نيت هاد الطريقه. صافي انا هنا البنات شنو غادي ندير؟ غادي نديرها في البلاستيك وغادي نخليها واحد ترتاح واحد 30 مينوت في الثلاجه باش حتى هكا ديك الزبده كتشد راسها نيت، باش كتجيكم ساهله ملي كتبغيو يعني تقطعوها هكا بالطابع وصافي.
صافي كما كتشوفوا انا غادي نديرها في غنخشيها هكايا في البلاستيك وغادي نخليها في الثلاجه 30 مينوت وغادي نرجع معكم. هانتوما البنات كما كتشوفوا معايا خرجت الصابلي ديالي من الثلاجه، خليته نص ساعه حتى ديك الزبده يعني شدات راسها مزيان باش ما يعذبكمش. فهذا من تبغيو يعني ديروا ماكيه بالطابع. صافي دابا انا غادي نقسمها هكايا، غادي نقسمها على جوج باش هكا غادي نخدم بوحده والاخرى غادي نرجعها عاوتاني للثلاجه. دابا ما راكم عارفين مع الحراره. هنا البنات قبل ما نبدا نطلق العجينه غادي نوريكم يعني دوك الطابع اللي غادي نحتاج. غندي سباتول هكايا باش نبقى نهز سميتو، ولا تقدروا تهزوه بموس، ميم الا بغيتو تهزوه بيديكم فرونشمون كيتحيد. هاد الطريقه اللي عطيتكم كيتحيد فاسيلمون، يعني تهزوه بيديكم ما كيتقطع على والو. بالنسبه عندي هذا على هذا الشكل غنستعملو. عندي وسي هاد الطابع على هذا الشكل، صراحه كيجيو زوينين. وعندي هذا بحال شكل بابيون، عندي هاد الوريضه، وغادي نستعمل وسي قليب. الوغ اون فيت انا غادي ندير النص غيكون بالكونفيتور اللي كلشي كيعرفو، والنص اللي غادي يكون بسميتو هذا غادي يكون مكتوب فيه عيد مبارك. فلي الطابع اللي ندير عيد مبارك هما هادو، ففريمون كيجيو زوينين البنات. هادو البنات كومونديتهم من واحد السيت غادي نخليه لكم في لتحت الفيديو. عندي وسي هاد الشكل. خلاص عندي هادو اللي غادي نحتاج. عندي هاد الدايره، عندي هادي البنات. هادو غادي نخلي لكم وسي اللي زعما اللي مهتم بهاد الشكل غادي نخليه لكم يعني تا لوليان لتحت في من تحت الفيديو. وخلاص عندي وسي هاد الشكل اللي كنت كومونديت من سي ديسكونت. هادو البنات زوينين فيهم كاع لي زالفابي، وانا جمعهم هنا في البوطه باش ما يتلفوليش. عندي كاع لي زالفابي ولي نيميرو وكلشي. فكيف ما كتشوفوا كديروا هنايا، فانا هنايا درت خديت دوك لي زالفابي ودرتهم هنايا راه مكتوبه عيد مبارك كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل. وصافي كاين المهم الصراحه زوينين، كاين بتيت ايطوال اوسي. وصافي هادشي اللي غادي نستعمل بوغ زعما بوغ صابلي. وصافي دابا غادي ندوزو نطلقوا العجينه. صافي انا هنا البنات كنهز هاد البابي سوفيزي من التحت كنديرو هكايا، وكنديرو اخرى من الفوق. وصافي وغادي نبدا ندلك. هانتوما انا البنات كيف ما كتشوفوا معايا انا دابا هنا راني طلقت الصابلي ديالي. هنا جبت لاطا درت من فوقها هاد البابي سوفيزي. بالنسبه لي الطابع اللي غادي نخدم به هو هذا كيف ما قلت لكم. النص غادي نديرو بالكونفيتور يعني اللي كلشي كيعرفو، والنص الاخر غادي نديرو بلا باطا سوكر مكتوب عليه عيد مبارك. صراحه الشكل ديالو كيجي جد رائع. صافي بسم الله دابا غادي نبدا. بالنسبه اللي بغا يطغس يعني في المايزينا اللي زعما كيخاف ان الطابع يلصق يعني ممكن. ابخي البنات ملي تيكونوا يعني الطابع يعني اللي تيكونوا من نوعيه جيده اللي تكون ممتازه صراحه من الافضل. كيف ما كتشوفوا راه ما كيلصق ما والو. وسيرتو البنات هاد الطريقه نعاودها لكم كيف ما قلت لكم، الا تبعتوا نفس الطريقه راه فريمون راه جيده، راه ما كتعذبش لا والو. وخلاص الصابلي كيف ما عارفين راه خاصو يعني الواحد خاصو يكون ترونكيل. كيف ما انا هاد العشيه راه خليت ولادي عند ما بالمير باش هكا نكون ترونكيل ونقعد على راحتي، حيت راه خاصو يعني خاصو الصبر وخاصو يعني كلشي.
صافي انا دابا هنا غادي نبقى نحيد. كما كتشوف راه كيتحيد البنات فاسيلمون. هادو وستي غادي نغارديهم هكايا حتى عاوتاني نجمع وندخلهم في الثلاجه. دابا راكم عارفين الحال سخون. فوالا هنا البنات راني حيت كلشي. صافي هنا غادي نبقى نهز. ها نتوما البنات كيف ما كتشوفوا لا تحتاجوا لا موس لا والو، كيتهزوا فاسيلمون، كيجيو صراحه فنين، كيجيو زوينين. صافي انا غادي نحطهم على هاد الطريقه في اللاطه وصافي غادي نكمل يعني نفس، غادي نمشي على نفس الطريقه. وانا غادي كندير يعني شويه شويه من الحاجه باش كنخرج منهم هكايا شكيلات. وبالنسبه لبنات الفران خصكم تعينيه على 180 دوغري 180 درجه. وراكم عارفين الصابلي ما خاصوش طياب بزاف، خاصو يبقى بيض، ما تحمروهش بزاف. يعني ديروا اتونسيون بالنسبه اللي عندهم الفران يعني تيكون مجهد، حيت انا تبارك الله فراني عندي مجهد. ديكو كان غادي نراقبو. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا معايا. صافي دابا غادي ندخلهم الفران. البنات دابا غادي ندوزو للشكل الثاني. صافي هنا طلقت انا العجينه ديالي، غادي ندير هاد لي بابيون. المهم كل حاجه كندير منها هكا شويه. تا هاد البنات هاد لي بابيون كيجيو فنين. تا هادو البنات غادي نديرهم بلا باطا سكر اوسي. البنات حتى شي حاجه ما صعيبه، راه كلشي ساهل، خاص غير شويه ديال الكانه، ما تعكزوش. كتقادو لوليداتكم ولا لديوركم، تقادوها كيتوجدوا العيد. فوالا البنات هانتوما غادي نوريكم دابا وحده. هانتوما شوف كيجيو فنين بابيون على هذا الشكل، ومازال التزيين زعما كتشوفوها هكا باش تشوفوا النتيجه. صافي دابا انا غادي ندوز عاوتاني لشكل واحد اخر. دابا بالنسبه هنا البنات الشكل يعني الاخر، هنا غادي ندير هذا الشكل على شكل الوريضه، غندير منه واحد شويه حتى هو. نتوما هاد الوريضات البنات صافي دابا غادي نحيدهم. كما كتشوفوا حتى هما راه كيجيو زوينين. صافي غادي نحطهم في اللاطه ديالي وغنديرهم في الفران. البنات غادي نوريه لكم دابا. كما كتشوفوا معايا راني خرجتهم من الفران، غادي نوريكم كيفاش كيجيو. ما خصكمش يعني ديروا اتونسيون في الطياب. كما كتشوفوا خصهم يجيو هكايا بويض. صافي فوالا هنا البنات ساليت الصابلي ديالي كله، طيبته دابا، خليته واحد شويه يبرد. كيف ما كتشوفوا كيجيو زوينين. غير عندكم تمشيو تحمروا بزاف حيت ما كيبغيوش يعني طياب بزاف، خصهم يبقاو هكايا بويض. صافي دابا غادي ندوزو للتين.
بالنسبه للتين غادي نحتاج الكاكاو شويه ديال مهرمش، غادي نحتاج شويه ديال الكوكوسي، هنا عندي الكونفيتور الفريز، وكذلك غادي نحتاج السكر كلاصي. وهذا البنات عندي باطا سكر غادي نطلقها دابا، غادي نقاد هذوك اللي قلت لكم غادي باش كيجيو هكايا بالطبع عيد مبارك. دابا غادي نطلقها، غادي كندير شويه ديال المايزينا من التحت هكايا باش ما كتلصقليش في البلان دو طرافاي. فهانتوما غتشوفوا الطريقه. صافي هنا البنات غادي نشد لا سكر، كنحاولوا هكايا نخدموها هكايا بيدينا واحد شويه. صافي انا كندير شويه ديال المايزينا من التحت. البنات هاد الغولو راه سبيسيال بوغ باطا سكر، ما ديروش نيمبورط غولو. وصافي كنبقاو نطلقوها هكايا. ما كتشوفوا ضروري ديروا المايزينا من التحت. انا ما كنديرش السكر كلاصي حيت ديجا لا باطا سكر يعني حلوه، وغتزيدوها بلا يعني سميتو راه بزاف. ما كتشوفوا الا ما درتولهاش يعني المايزينا راه كتلصق. نتوما البنات شوفوا معايا لا باطا سكر كيفاش كتولي، ديروها هكايا على هذا الشكل. صافي انا دابا غادي نشد، غادي نبدا بلي بابيون هما الاولين. صافي كنبركو هكا، فوالا. هنا البنات دابا غادي نشد الطابع ديالي وصافي نحاولوا نقادوه مزيان هكا باش تجي في الوسط، وكنبركو شويه غير شويه بركو وصافي. وهنا عندي هاد النجيمه كنشد وكنجي نديرها هنايا وحده هنا وحده لتحت. صافي غنوريكم البنات دابا كيفاش كتجي. ها نتوما شوفوا معايا. فريمون البنات راه كيجيو زوينين هكايا بوليت ديكوريو بهم الطبله ديالكم. صافي دابا انا البنات هنا غادي نشد هاد الصابلي ديالي، كنجي لهذا هاد اللي من التحت كنشد شويه ديال انا كنلصقهم البنات بالكونفيتور. الا بغيتو تدخل يعني تلصقوهم بالكول باتيسري حتى هي من الاحسن يعني تلصقوا يعني الحاجه اللي موجوده عندكم في الدار هو الكونفيتور ولا ناباج. فكنصحكم يعني يعني الكونفيتور راه كيلصق مزيان. صافي كنشد كنجي ندير هنايا شويه ديال الكونفيتور هكا. ابري داكشي ديال التزيين وداكشي راه كيبقى يعني شي حاجه اللي اختياريه. صافي وكنشد دابا هاد الباطا سكر ديالي صافي كنحاولوا نقادوهم هكا. صافي ها نتوما البنات شوفوا راه كيجيو زوينين الصراحه. صافي دابا انا هنا البنات غادي نمشي لهاد الطريقه. فبالنسبه للبنات الشكل يعني الثاني غادي ندير بهادو هاد الطابع ديال المبارك. صافي هنا غادي نشد الطابع ديالي، غادي نبقى البنات غير بركو مزيان على سميتو باش هكا يطبعوا لكم مزيان، حيت لاباطا سكر شويه صعيبه في الخدمه.
صافي هنا غادي نشد الطابع ديالي. هانتوما البنات شوفوا معايا كيفاش كيجيو، نقرب لكم باش تشوفوا مزيان. الصراحه كيجيو فنين. صافي انا هنا دابا غادي ناخذ هادو، غادي ندير الكونفيتور كيف ما قلت لكم، تلصقوا غير بالكونفيتور من الاحسن. ونشدو صافي، نحاولوا نحطو غير بشويه. فوالا البنات كيجيو على هذا الشكل. فانا غادي نقاد هكايا في الغوز وغادي نقاد في البلو. غادي ندير عاوتاني الشكل الثاني. تا هو البنات كيجي زوين. صافي غادي نحطوه غير بشويه. فوالا ها نتوما البنات شوف معايا كيجيو فريمون فنين. فوالا البنات كيف ما كتشوفوا معايا كيجيو صراحه زوينين، وحتى الكتابه كتجي فيهم باينه. صافي دابا غادي ندوزو معايا نقادو يعني الشكل الاخر. الوغ البنات دابا غادي ندوز هاد لي زيتوال، غادي ندير شويه ديال الكونفيتور الفريز، نديرو غير شويه، وغادي نهز هادي غادي نغطسها اوسي في الكونفيتور. وغادي نحطها في الكاوكاو. وصافي البنات غادي نهزها وغادي نحطها من فوقها. فوالا هانتوما صراحه كيجي الشكل ديالها زوين اوسي. وبالنسبه للبنات لهاد ليكور اوسي غادي ندير لهم اوسي كذلك نفس الطريقه، غادي نمشي نفس الطريقه. الطريقه راه باينه وسهله. كذلك غادي نغطس الكونفيتور، وغادي نجيب باغ كونطخ هنا الكوك. الكوك البنات راه كيجي زوين في التزيين. صافي فوالا هنا البنات ساليت لي صابلي ديالي كما كتشوفوا كيجيو فنين. هنايا قديت النص اون بلو والنص في الغوز. الصراحه كيجيو هكايا في الحطه نهار العيد في الصباح. الصراحه كيجيو فنين هكايا تسوقوا بهم لا طابل ديالكم ولا لاسيت. وهنا البنات هادو عاوتاني كذلك اللي قديت بالكاوكاو مهرمش والكوك كونفيتور وسكر كراسي. فوالا حبيباتي هانتوما الصابلي ها هو وجد ليا دابا. كيف ما كتشوفوا كيجي جد رائع هكايا في الطبله نهار العيد. كيجي الديكور زوين صراحه في الطبله تقدموه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الفكره. وبالنسبه للصابلي الاخر اللي قديته كيف ما قلت لكم بالكونفيتور فحتى هو تبارك الله كيجي زوين وكيجي هشيش. فنتمنى البنات هذا الفيديو يكون عجبكم،
وتهلاو في راسكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.